لمحمد الياسي قصر، لمحمد الياسي قصر ثابت رغم طول الزمان، يخطف من الدهشة بصر ويحط بالغازي اسنان، تاريخ حافل بالنصر ماخذ من الظفرة مكان، تاريخ حافل بالنصر ماخذ من الظفرة مكان، البوفلاح بمختصر صاروا على بابه ضمان، يا متى نادوا من عصر بالسيف ولا الجبه خان، من دونها العايل قصر بيمان دربين اليمان. صح لسانك يا احمد وفالك البيرق. ان شاء الله مشاهدينا وحضورنا نستمع لابيات زايد الضيف التميمي، تفضل. برق انت لالا له رزيم هيض هواجيسي سنا، من يمة الحصن القديم مرحوم يا شيخ مبنا، مشيد الصرح العظيم هيبة ورمز من وراه، يشهد على العز المقيم اللي سمى الظفرة غشاه، والمجد يبغى له عديم لا جلزز يحمي ثراه، في مدة اليمنى كريم وخزام لخشوم الغزاه. فالك التوفيق يا زايد. سالم بن كداح الراشدي لك الملك، تفضل. في سرة الظفرة حصن على حضارة هنتما، لو تضمره كف الزمن ما ضاع في عين السماء، عليه الأمزان أرعد واستبشر الغيث وهما، تسري محبتنا وطن نفديه برواح ودمى، وندق ناقوس المحن وحمي الوطيس بمحتمى، عدواننا سر وعلن تهلك ويذبح الظما. صح لسانك وفالك النهائي علي سالم الهاملي لكل ملك، تفضل. هذا الوطن حصنه حصين شامخ على مر الزمن، فيه الرجال المخلصين تفرح بهم يوم المحن، والحصن في الظفرة يبين ارسوم مجده ما عفن، باقي على طول السنين شاهد لعزك يا وطن، وشوخنا يا سامعين عدوهم يمسي بغبن، اخوان شمه ما تلين كالسيف قطاع الفتن. صح لسانك وفالك البيرق. والحين نستمع لأبيات فواز الزناتي العنزي، تفضل. يا واب الله يا واب، نادى شموخه للسماء في حلة الثوب الجديد، تاريخ ما يشكي ظما، هم له المجد التليد. صبيان يا كبار العشب، نادى شموخه للسماء في حلة الثوب الجديد، تاريخ ما يشكي ظما، هم له المجد التليد، من ياس للعز انتمى، يرضخ له الراس العنيد، يكحل معاديه بعمى ويقول له هل من مزيد، يكحل معاديه بعمى ويقول له هل من مزيد، حصن لها الظفرة دمى غنت بها السرة نشيد، أهدى لهم أمن وحمى واهدوا لها العمر المديد. فالك التوفيق يا فواز. والكلمة الأخيرة لمتعب النصار الشراري، تفضل. قبل مئات من القرون في ظفرة الأمجاد بان تاريخ مثبت ما يكون إلا بطعنات أسنان، أمجاد وقلاع وحصون تبقى على مر الزمان أثارها مثل العيون، شفنا بها تاريخ كان أرض الفلاحي ما تهون، فيها رجاجيل وكيان حتى ولو ما يرممون، تاريخها شهد عيان. صح لسانك يا متعب. ونستمع